السلام عليكم شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. صار لنا هواي ما ننزل فيديوهات، كنا مشتغلين بالسطح. صبغنا السطح هواي، سوينا قلاوات، شغلات تشينكو ما تشينكو، ركبنا هناك. يعني باختصار مشغولين. قدنا نصور فيديو ايش للتواصل بس على البيضة. شنو من بيضة خلينا جبنا طيور جدة طبعا بس انا جاي الم حبريات يعني. بس عندي ذني زوج يفعل هالطيرة. طيرة مو بحبري يعني، طيور مكتفة هيج حبري. هذا الفحل حبري مكتف حلو. شوفكم شنو جبت انا. هذا الفحل وعليه ما شاء الله فحل. بس تعال وعليه جناح ابيض طبعا. طبعا ما احب هيك طيور، بس شنو جناح اذا ابيض مرغوب من يطير راس وديل حلو. وعليه فحل حبري يخبل بيش وعيون سود. طبعا هذا اخذته ب 13 يعني، والله صدمني. ومن البراجة طبعا. بارحة كان سوق جمعة، بارحة جمعة كان. هذا الفحل وعليه ما شاء الله جد حلو. هذا ب 13. وجبت طيرة بشمعي، طبعا طيرة ضخمة حلوة راس وديل. وعليها هاي هم ب 13 اخذتها. هاي لا من سوق الجمعة اخذتها. والله راعيها يحلف ويتكفر يقول هاي طيرة مطيار حلوة يعني، مو تبيت يعني. بس تعوف المطيار وشوف شكله كذا حلو. طالع عنده زوج فرخات حلوات تكفي. هذا اني اخذت هاي هم ب 13 والله. هاي من 15 13. هذا زوج. شباب اللي عنده طبعا الفلوجة وذا بغداد همين ماكو مشكلة. احنا ما عندنا جاي عمود الحمر شغلة. اللي عنده هيك طيور باع عليها حبري مكتف بس يكون جناحه ابيض. هسه شلون هاي وين راحت؟ كان هيش طيرة. شوفكم يا زين باعوه حبرية. جناحها ابيض ترى. هاي دلعة قوية عنده منهن حلوات ومرتبات وسعر مناسب. انا شراي يراسلني على الواتساب. خليني اعطيكم الرقم مالته 078 116 3 4 1 9. هذا رقم على الواتساب. اللي عنده بالفلوجة يكون او يكون ببغداد، بس يكون يعني مكانه محدود يعني، يكون ثقة حتى شنو مو نتواصل وياه ونتفق على السعر ما ادري شنو ويقلب علينا. ايش طيور يعني. هسه هذا الفحل هذا حبري، حتى لو عيون بيضة عادي يعني، مو شرط عيون سود. انا ترى لين حلو هاي اخذت عيون سود. والشماعي ذني هاي بيضت برماني. بالنسبة للبرماني اخر هذا قلنا ذني للبيع، راح ارضن ذني للبيع. اللي فلوجه بس بغداد ما نقدر نوصلهن. قلنا على فراغنا، اذا جينا ما جينا هاي بعد باع حبايب. هاي الطيرة فحلها وين راح فحلها طيب شوي كذا نطلع الطيور. صعد لي الستارة عاد نزل ما نزل والله ما ادري. راح يمكن ايش السالفة. استغفر الله. هذا الفحل وعليه شباب هذا ما شاء الله. شوف شلون يرعش. عوالك هندي ما شاء الله. فحل حلو. عبايب ذن الزوج 60. اي مجال ما بيهن.
رايدي ب55 بس على 60 ابيعهن. هذين زوج عندي. وعندنا اذن الشماعة راح تفقس هاي. شو راح نبيعهن من هذا؟ هذا نحول بيضات. اذن الشماعة طيرة بفحل ضخمات ومرتبات حيل حلوات. وعليهن طيرة بفحل مرتبات ولبختهن حيل حلوة. ذن الزوج عليها هم 60 نفس السعر. هاي الطيرة برماني ذيل اسود شرقة عليها. هاي كيف شرقة وعليها. هاي ما تفيد هاي عفوة. عندي هذا المكحكل فحل يا طيرتك. وين طيرتك؟ ايه هاي البرماني هم يعني ويا هاي المشارقة. لان اثنيناتين هم ب40 35 بيها مجال 35 جو ماكو. تقول لي ايه راسلني تجيني تاخذن. هذا واحد قلنا. هذا اثنين وذنك الأربعة يعني 3 أزواج ذني. هذا الفحل على اساس نطلعه. تعال اطلع خلينا نشوفك. هذا الفحل الله شاهد طيره نفسه بس والله هذا احلى. والله يرده ب100 يا عمي. شنو السالفة؟ با عليه شلون فحل مجير حيل حلو. هذا مو للبيع اوفو. بس قلت لكم هذا الفحل وهاي طيرته وذني بشمعي. وهذا الفحل وطيرته قلت لكم هاي وين راحت؟ هاي البرماني هاي. خش يلا اطلع واخرج. افتح طريق افتح نطلع. شرفتش طلعت معلش. شوف يوم جو حيل حار مرتب الجو. هاي الطيرة هم للبيع بيتنجانية راس وديل معين السود مكعكلة. الطيرة زايفة فول 25 هاي الطيرة. طيرة يعني مال مطيار مو تقول مال ما مخرجوها. وجبنا فحل ايراني. فحل ايراني باصفر. وين راح؟ شوف لكم اياه. يا والله هذا الفحل. لا هذا زوج برصاصي. قلت هذا ما يزوج ابد. هذا اللي يلعب. هواي شباب يقولون هذا. واحد يقول لي هذا مضبوط. واحد يقول لي طلعه. واحد ما افتهم. شباب هذا الطير البرصاصي يعني اعتقد هذا الطير صار له مدة ما طاير وخايش طير يعني. هذا سموه زواج. اذا لح عليه بالمطيار كل يوم 100 طيرة كل يوم 100 طيرة ايش راح يقوم يسوي؟ راح يقوم مثل الازرق يجي ويقوم يلعب يشهق يعني. بس يقول شنو يشهق؟ يعني يجي للبيت ويصعد لعب. هذا الشهقة يعني تختلف. واحد يقول يشهق واحد يقول ياخذ زنجين. هذا الفحل باصفر 24 حلاته. بيك تطلع. هذا ب5000 اخذته. مو انا والله هذا صغير وانا اخذت له يعني 5000. هذا ب3000. يا الله صبغة السطح. واو هذا شلون دعثر السطح. قبل شوية خلصت هذا السطح كله. قاعدة اخضر الصبغ.
ما هي بس خليه بس. هذا الابراج هناك صفتهم اخر هنيش برج الحمر. والله يا اخي يعني ماكو مجال. باعوه شو وقت تجيب حمر، شو وقت تجيب حمر. باعوا الخساير. هذا واحد ميت الحمد لله. هذا طبعا هذا كل شي ما بيه، هذا ملدوغ هذا الفرخ كل شي ما بيه. اول البارحة طيرناه طير عادي. البارحة طير يعني ما يقدر يحرك جناح. ان شاء الله يكمل البرج. شو مطير طير طيور. انا على الشرف وش ايرانية، شرف ايران شلع. هذاك واحد يطير فرخات. هذا واحد من متابعينه شافني بسوق الجمعة يقول لي نزلنا من عنده قياوي. هذا صغير قصه. يقول ما شفتكم قصيتوه؟ قلت ولا جعله. طبعا عندنا هذا الصغير ايده والمقاس يعني سولته حيل مو حلوة يعني. عيب والله من الزلمة. شوف طيرة مقصوص هيج حلو واقفة. اصوركم ذني فرخات كبرن. هذا النبعو، هذا النزوج من امهاتن ان شاء الله حلوات. والبرمانة طبعا واحد من فرخات مات. هاي الفرخة هسه اشوفكم اياها. هاي البرماني. بس شنو احنا هذا فرخة باع شلون حرامات دمرت. ذاك البرج كان وسخ ومطر. هذين امهاتي هاي. هاي الفرخة مال منو؟ هاي الطارة برماني. بنتها حطيتها وياهن. هذا الطيور سطح وسخ. راح قبل شوي نظفت شو اسمه معلف. ايران صعدت فوق هسه طيرها توقع. مثل ما قلت اللايلون هاي شلت البوب كلها. البوب كلها شلتها. بس الفرخات والله ما قدرت اشيلها والله يا اخي تمرضن. صوركم الفرخات من شباب. بالنسبة للدعم تراني جاي يعني قلت لكم ادعمكم يعني شنو. احط الروابط مالتكم اثبته بالتعاليق. يعني انا شو اقول انا اللي علي سويته. اذا يريد يشترك وياك، واذا ما يريد يشترك قبل اقول له تعال لا تشترك بقناته. يعني ما في حكي يا ولد. واحد يقول لي وين دعمك؟ يابا انا شنو انت منطيني شيء على مود وين دعمك؟ جاي اسويها لله وجاي انشركم يعني. انا اللي علي سويته. بقت يم المتابعين يريد يشترك بقناتك يشترك، ما يريد يشترك يعني ما اجبره اقول له لا تشترك بهالقناة. كل منو حريته. كلكم اخوتي وعلى راسي وما اريد احد يزعل من عندي ولا ازعل من احد ابد. انا ما ازعل من شخص ابد. هذين الفرخات حبايبي ذني مو للبيع، كلهن مو للبيع. واي شباب يقول تبيع ذني لا يا ولد خاصة والله. هاي صارت هوسة فرخ على الساعة وإيرانية مخصوصة
شباب راح اوقف الفيديو من انزل هذا الفرق وذاك الايراني اجمعهن واطير لكم اياه. انتظروني حبايب، تحياتي للجميع. وشباب طيرت طيور. طبعا الايراني قصيته اسمه وياهن، هذا نزل اها طيره. طبعا ما يطير، طردته قصيته ولا يلعب، بس ظل بس يلعب. اخذ طير معوض طير. وقع يم العمالك، لزموه قصوه زغقوا. عاش عيشه سعيد. والله يمكن وقع يم العمال، واحد زمه. العافية عليكم. بعدين شنو؟ الرصاويات عالطيرة ما شاء الله شو تلعب. ايش ما جاي اشوف. اهلا الايراني، هلا بيهم شباب. صار له 16 ساعة طاير، ليش كذا 15 ونص من البارحة طاير. كان هذا العصايل عم هيك كله بيته. طبعا يوم الصبح ضباب وش ما ينشاف، بس احكي له الغربة كل شوية طاب غريب، كل شوية. لا الحمر لا تحكي لي الحمر. حمر اليوم لو عندي حمر غير اقل شيء ازم 5. راحت الطيارة بصاوي. شباب شوي وانهي الفيديو لان عندي شغل، بدي اكمل صبغ والله. يلا عود المغربية هم نطلع الفرخات او شوي النوب. حبايب راح انهي الفيديو، لا ما انهي الفيديو، راح اوقف الفيديو. اذا لحقت اكمل الشغل على ما اطلع الفرخات نطيرهن، لحقت ما لحقت راح انزل الفيديو. يلا حبايب تحياتي للجميع، انتظرونا. لكم شباب هاي الفرخات طلعناها، راح اصوركم شوية واسد الفيديو. ايرانيات اليوم ما طلعناها، ممكن نصور لكم اياها. بعض الشباب قال لي صورنا بس الايرانيات. لا طبعا الفرخات الكبار طيرناهن اليوم. طلعنا بس الكبار، فررناهن ذن يعني البالغات. يا رب الله. صعد ستاره. نعمل على ستاره شوي. علي وين دش العودة؟ ايوه خلاص.
لا لا هذا المخلف والله. لا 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 هدي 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 هدي. لا طبعا مخلف هذا، فكيت اشكاله. يلا جاي بس صعدين ستاره وجهك. خلينا نامت على الستاره شوي. عقب بعدها صغار خلاص ما جاي يصعدها. لا نخليه هنا على الستاره. طبعا طلعتين الزواج كبار. هذا طلع طيوره. السبل فرخات كلهن بس عندنا هذا يخوف. هذا البصفر هذا كبير والله يطير، وبكيته قبل شويه. شباب راح اقطع الفيديو شويه وافتح لكم فيديو. انتظرونا حبايب، تحياتي للجميع. رجعنا لكم شباب، انا كل شويه رجعنا لكم ورجعنا لكم. كل شويه تطلع لنا شغله. ذني الفرخات حبايب، احركهم شويه. هواي صاير طبعا، هي هواي ظلمت الدنيا بس شوي حرك جناح. قصة شوي اني بطلع لكم بس الايرانيات. عمود ننهي الفيديو نزله اليوم، لا حق ينزل. مرة ذاك التار موجود. يلا يكفي اليوم. تعال بروج برجي. شباب يقول لي شيل اللايلون، والله الدنيا باردة كلش باردة. يعني هسه انا متجمد، يعني هسه هذا بالليل شلون؟ بعد الدنيا مغرب وش باردة، خاصة فرخات. يعني فرخات يراد له دفو. ام هادي تعال انزلوا. شتى ولا تطير زي ما تخسوها. ان شاء الله هذا رهيب والله. كل من يقول بالشتاء الصيد قل له تكذب. وين الصيد؟ ايش صار انما صايدين؟ بس هاي الطير البزرق صدناه قبل كم يوم كل ماكو. عمل بالشتاء طير التلزمة يكون مبيت، يعني بالليل تلزمة مال بالنهار كذب. بالصيف العالم كله تجلد، العالم كله تجهز طير للشتاء، فتلقى غربة هواي بالجو والصيد. بس لسه وين ما في كل شيء. حاولنا هنا بعض الشباب يقولون ليش حولتوا هنا؟ يعني حاولنا من وراء هذا يعني البيت، باعوا هذا البيت يعني الطير ما ينزل براحته، كل ما يشوف منها الجهة. وهذا البيت يعني مثل اثنيناتهم يعني مشترك نفس البيوت. فهذا هسه باعوه. هسه انا واقف هنا دار مدار كل شيء اشوف. باعوه دار مدار كل شيء ينشاف. طلع ايرانيات واجيكم سوا انتظرون. مساعدكم شباب. هاي ايرانيات حبايب 3 6 7 7 ايرانيات عندنا بس هذا الفحل مقصوص. هذا عندنا زايد كلها طيرة فحل طيرة فحل. برصاصي مزاويج، معمر مزاويج،
بس عندنا البصفر، هذا فحل، وديش الطيارة من الزوجات. طبعا البرصاص الزوج البصفر، هذا نجيب له طيارة عود. هذا الفحل لو نجيب له طيارة لون طالعة، هو كبير. الله اكبر، والله ذاك طير غريب. يقعد يجي. صار ورا الجامع، يشوفون؟ لا ما ادري. قلت الله يجي. هذا طير له شافه. يلا حبايب انا راح انهي الفيديو. ان شاء الله عجبكم اليوم الفيديو، ان شاء الله ما نقطع وياكم. يلا حبايب، تحياتي للجميع، مع السلامة.